اكثر سؤال تطرح بزاف، يعني بزاف الاسئلة كاينين، واحد السؤال تكرر بزاف هو واش ممكن ندوز permis على 16 سنه؟ اكثر سؤال عاوتاني، السلام عليكم، بغيت تشري permis. السلام عليكم، اليوم جينا نجاوبكم على الاسئلة كاملين اللي سولتونا في الفقرة ديال الاسئله. كل واحد نحطوا السؤال ديالو. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم. ما تنساش دير abonner، ما تنساش دير commentaire، كون اخويا دائما على القرص باش ان شاء الله باش ما حنا شي حاجة تكونوا معنا. راه الدعم ديالكم هو باش كتنتشر الفكرة لواحد اخر، حيت دابا المحتوى او الفيديوهات موجودين بزاف، نقدر حنا في البحر ديال هاد المعلومات والبحر ديال هاد الفيديوهات وهاد المحتوى اللي كاين نقدروا نتلفوا. ضروري تفعل الجرس. ندوزو دابا الفقرة ديال الاسئله. اكثر سؤال تطرح بزاف، يعني بزاف الاسئلة كاينين، واحد السؤال تكرر بزاف هو واش ممكن ندوز permis على 16 سنه؟ ممكن، ديال trottinette، ديال بيكالا، ديال moto scooter صغير اللي قل من 125. 16 سنة عندك الحق تسوق بيكالا، trottinette، scooter صغير، موتور صغير. اما permis طوموبيل مستحيل. كيفاش؟ لا، راه كيديروا واحد الموافقة في المقاطعة ديال الوالدين. سير ديرها، سير اخويا المقاطعه، قول لي السلام عليكم، بغيت نصايب اخويا، سير دي باك وسير تمايا، يبقاو يضحكوا عليك الناس. ما كايناش موافقه، ما كاينش permis ديال السيارة او دراجة اقل من 18 سنه. كيما الكاميو والكار كدوزوه على 21 سنة وتكون عندك ال permis ديال الطوموبيل فايت عامين. كل حاجة عندها الدرجة ديالها، كل حاجة عندها السن القانوني ديالها. لان vraiment راه طالت هذه المدة وانا كندير هذا المحتوى، كيجيني هذا السؤال بزاف في ال privé. السلام عليكم، 16 سنه؟ لا خويا، ما يمكنش، قانوني 18 سنه. وقول لي وقالوا لي موافقة وقالوا لي كذا وقالوا لي كذا. ما يمكنش احبيبي، والله ما كاين شي permis طوموبيل على 16 سنه، واللي قال لك كاين عرفوا كيضحك عليك وتيوهمك. ندوزو السؤال الجاي. خويا، بغيت نشري permis. اكثر سؤال عاوتاني، السلام عليكم، بغيت تشري permis. سير اخويا شري في المحلابه ولا شوف دير راسك اخويا. العدس. واش كاين شي permis كيتشرى في 2026؟ الله يرحم لكم الوالدين. لا، راه كاين هضره ما كاينش، وانتم كتقولوا لا وخص بنادم يكون كيسوق زوين. دابا هاد التناقض اللي كاين في المجتمع، كلشي باغي الناس تسوقوا، وما عرفت مين شريتي permis، واش هاد السوقان. نتوما كتقلبوا يوميا الميساجات، وكنت كنحطهم ورا الناس متابعين، كنت كنحط لهم ميساجاتهم. السلام عليكم، بغيت نشري permis، واش ممكن نشري permis؟ permis اخوتي راه ما كيتباع ما كيتشرى. كاين صفحات كينصبوا على الناس فقط. ال permis هو عبارة عن سيارة تعليم، تقيد عندها، تعطي لها كارت، تعطي تصاورك. عن طريق سيارة التعليم كتدفع لك ال dossier في ال système عاد كيطلع لهم service d'email. service d'email خاصك تدخل وتدوز وتصور انت بوجهك وتسيني انت بيديك وتدخل وتجاوب على اسئلة بيديك، وفي السوق ندوز بيديك. هذا هو ال permis اخويا، من غير هذا الشيء كذوب. واش كثرت المخالفات تقدر تحيد لك ال permis؟ اكيد. permis ملي كندوزوه وتيكون باقي جديد، العامين الاولى وحنا باقيين معلقين 90، كيعطيونا 20 نقطه. متفقين؟ هاد 20 نقطه في هاد العامين الا ساليتيهم كاملين غيتسحب لك ال permis. مشى. تعاود permis دوزو من الاول جديد. خاصك ما تساليهمش كاملين، تحافظ عليهم تدوز عامين. ومن كدوز عامين كيولي عندك ال permis فيه 30 نقطه، وهذيك 30 نقطة عاوتاني لا سالاو لك كيتسحب لك ال permis. علاش داروا هادشي؟ باش الناس ديال العياقه وقايد فلوس كيروز يبقاو يعطيوه مخالفات وينقصوا له النقط حتى وكان يسالي ليه النقط. شي نهار غادي ما عليك ما بك، السلام عليكم، عندك مخالفه، من غيبغاو ينقصوا لك النقط ولقاو ما عندك حتى نقطه، تما فين كيتسحب ال permis وتنزل من الطوموبيل وتمشي في طاكسي اخويا. كيفاش نقدر نحفظ القواعد بالترتيب؟ قواعد ديال اي حاجة في الحياه، البني ملي كنبغيو نبنيو، كنبنيو اخويا الطبقة الارضيه، premier étage، deuxième étage. كاين واحد الناس، واحد الفئة وواحد النوع عزيز عليهم يمشيو sixième étage نيشان. لا، ضروري اخويا الحياة نشوفوا بعدا القواعد، نمشيو بعدا البلايك. كنبداو بالبلايك، كنبداو اخويا بلاكا، مجموعة البلايك ديال الممنوع، الخطر، الاجبار. نفهم بعدا البلايك وكل بلاكا اشنو باغا تقول. ومن كنشوف اخويا البلايك عاد كندوز اخويا للقواعد، من الوقوف والتوقف، اسبقيات. كندوز شنو هي هذا فين منع الوقوف والتوقف. منع الوقوف والتوقف كان في ال trottoir، trottoir مصبوغ كذا، حدا هادي حدا هادي. شوية كندوز فين منع عليا التجاوز وفين مسموح ليا التجاوز، فين كيفاش نتقابل مع السيارات. هادو هما القواعد. كنمشي بحال هكا حتى كنكمل القواعد ديالي. هادو هما الدروس اللي كنبداو بهم. كاين ناس بزاف كيدوزوا ليش الاسئله، هو ما حافظش قواعد، ما حافظش بلايك، c'est normal غيتلف. واش يمكن لي ندوز امتحان ال permis منين نحس براسي واجد ولا نتوما عاطيين وقت؟ الامتحان بزاف ديال الناس كيقدروا يعولوا على راسهم وما عارفين راسهم واش واجدين، كتسولوا واش انت واجد. mais بزاف ديال الناس حنا كنخدموا معاهم مباشرة حتى كنشوفوهم داروا السلاسل، على حسب النسبة ديال السلاسل اللي كيجيبوا. بحال دابا انا مثلا، انا كتطواني خاصني ال clients ديالي كلهم يجيبوا 39 40 في المحل، مع الخلعه، مع الدهشيره اللي كتكون في الامتحان، يلاه كيجيبوا 36 37، كاين اللي كيدهشرني كيجيب 40. فهمتوا الفكره؟ كنزير ال maximum، تريني بنادم مزيان يمشي ناضي. هذا هو المعدل اللي عندي انا. بالنسبة ل l'application في التليفون، واش كتعاون ولا لا؟ كتعاون شويه، بحال اللي كتمشي للمدرسة تقرا وكدير مراجعه في الدار، بحال هكا، واضحه. شحال ديال الوقت permis B وال permis ديال الموتور حتى هو، واش عامين ولا لا؟ لا، ما بيناتهمش عامين. تقدر دوز ديال الموتور اليوم، دوز شهر يخرج لك permis ولا شهرين، داك permis الصغير ماشي المؤقت، دوز عاوتاني، بيناتهمش بزاف. واللي بغيتي تسبق فيهم، يا الطوموبيل يا الموتور، دوز مباشرة لحاجة اخرى. واش المخالفات والجنح كيتحطوا في الامتحان؟ bien sûr، هذا سؤال زوين كيسولوني عاوتاني يوميا الناس: عافاك، هاد الايام شنو كيتحط في الامتحان؟ وصحاب لكم انا شوافه؟ ما يمكنش تعرف اخوتي، ما يمكنش، مستحيل. راه اللي كيقول لكم عارف شنو تيكون راه كذاب، راه نصاب، ناصب عليكم. راه حتى واحد ما عارف اشنو كيتحط في الامتحان، الله يجازيكم بخير. وكل مدينة وال système ديالها، وكل مدينة وال serveur ديالها. ملي كتدخل اسيدي الامتحان، هذاك الانسان اللي تيكون معاك في الامتحان هو براسو ما عارف شنو غيتحط لك. يعني كتدخل انت كتعطي ال convocation ديالك، راه الله اعلم شنو غيتحط لك اخويا. لا لا، هاد الايامات كيتحطوا الميكانيك بزاف اخوتي. راه انا سيارة التعليم، راه انا اللي كندوز كل سيمانه ستة د الناس. هذوك ستة د الناس اللي كيدخلوا ديالي انا، راه كيدخلوا، راه كل واحد شنو كيجي، راه ما كيجيهمش بحال بحال. وبلي ما راه كيخرج يقول لك شنو جاك انت وشنو جاك انت. راه الاسئلة مخلطه، ما كاين حتى شي حاجة كتكون متكرره. كيفاش القضية ديال permis دولي؟ شنو المعلومات اللي تقدر تعطينا؟ ملي كدوزو اخوتي permis ديال الطوموبيل وكدوز عليه عامين، بغيتي تخرج برا، انا نهار اللي مشيت الامارات وبغيت ندوز سيمانه تما باش نسوق تما، راه ما يمكنش تمشي بال permis المغربي اللي عندك هذا هنايا، تمشي هكاك ويكريو ليك، ولا تمشي لاوروبا يكريو ليك الطوموبيل او ممكن تسوق به. كتطلب permis international. شنو هو permis international بالعربيه؟ هو واحد الكتيب فيه الشرح ديال هاد رخصة السياقة، فيه الهولندية وفيه الأمريكية ال English وفيه الفرنسي، فيه الوريقات كيشرح هاد ال permis هذا منين جاي، باش البوليسي الا شدك في هولندا يقراه، شدك في ميريكان يقراه. ملي كدي معاك permis international، واحد في الامارات غيقراه ب l'anglais، عاد عندك الحق تكري او تسوق سيارة تما. واضحه، باين. واش ممكن تدفع في مدينتك وتكمل في مدينة اخرى حتى يوصل الامتحان وترجع لمدينتك دوز الامتحان في بلاصة فين تسجلتي؟ بالنسبة للقرايه ديال permis، راه عندك الحق تقرا في المغرب كامل. الامتحان اللي غدوزو على حسب مدينتك. كنتي كدوز عندي في سلا، شوية مشيتي اخويا القنيطره، غنصيفطك عند سيارة التعليم في القنيطره تقرا. كنتي كدوز عندي وعندك la carte سلاويه، مشيتي للرباط، مشيتي لكازا، غنصيفطك عند سيارة التعليم صاحبي او اللي عندي معاه علاقه، غنمشي تقرا عنده. ولكن الاصل الامتحان رخصة السياقة كيمشي على حسب المدينة. كلشي كيقول لك لا، وندير شهادة السكنة ونجيب واحد الورقة، عندي واحد الورقة ديال الكرا. واخويا la carte خاصها يكتب فيها كازا، دوز كازا، مكتوبة فيها الرباط، دوز الرباط. امور واضحه. خويا، امتى غادي يطبق القرار ديال السيارة الذكيه؟ normalement هذا مشروع كاين، وباش يتنفذ خاصو بزاف الفلوس وبزاف ديال التوجيهات، خاصو توجدوا ليه la piste ديالها بزاف ديال المدن. ما يمكنش يعطيوه للمدينة ويخليوه مدينة ويبقاو غاديين بالتدريج. هذا مشروع نهار اللي غينزل، غينزل في المدن كاملين. حنا كسياره التعليم كنسيقوا الخبر شي حوايج، ولكن ثق بيا والله ما كيعلمونا. بحال النهار ديال الاسئله، نهار اللي بغاو يبدلوا الاسئلة تصبحوا الصباح بدلوه، يعني ما كيعلموناش. حنا بحالنا بحالكم، حنا كسياره التعليم انا كنخدم وكنوجد الناس وكنعلمهم، باش واخا اليوم علمتك في طوموبيلتي، كنتريني بك مزيان، كنقول الشيفور ديالي او ال moniteur ديالي يتهلا في ال client مزيان، علمهم مزيان، باش غدا لا صبح هاد القضية هادي تكون معلم. فهمتي كيفاش؟ كنبقى نقري الكود مزيان باش حتى غدا صبح شي كود صعيب كتكون انت مرتاح. بحال دابا نهار اللي سقط المغرب كامل، انا راه ديك الاسئلة اللي كانوا داك اللي سقطوا المغرب كامل، انا راه تقريبا جبتهم واحد 6 شهور قبل، جبتهم وخدمت بهم. نهار اللي مشاو ليا clients ديالي دوزو عادي. هما اللي نجحوا. سقطت ليا وحده ذاك النهار اللي سقط المغرب كامل، دفعت انا سته، سقطت ليا وحده، ما كنتش كتوجد مزيان. واش كاين سؤال اقصائي ولا كذوب؟ سؤال اقصائي راه جاوبنا عليه، قلنا ما كاينش. يعني الا كانوا عندك 40 سؤال غتجاوب على 40 سؤال، كانوا فيهم اختيارات جوج، خاصنتي على واحد، راه السؤال غلط. كان خاصك دير ثلاثة الاختيارات ودرتي غا اختيار ولا جوج، راه السؤال كيتعتبر غلط. يعني السؤال الاقصائي ما كاينش، راه اشاعه. يعني مثلا جاوبتي على 39 صحيحه والسؤال 40 الا كان اقصائي غيسقطك، ما كايناش هاد الهضرة هادي. واش الا درتي كسيده، الله يحفظ، بالطوموبيل ديال التعليم؟ واش كتصاوبوها نتوما ولا حنا زعما؟ Normalement سيارة التعليم، صحاب سيارة التعليم او ال moniteur ديالك او سيارة التعليم هي اللي كتكلف. بحال دابا انا واحد السيدة في عام 2000 2015 2016 درت لي واحد السيدة كسيده، تخلعات وهي تكسيري، تدخل في ال poteau، مشى الموتور، دخل عندي حتى الطابلو، تفرقعوا les airbags، الطوموبيله خسرت عليها 18000 درهم. اقسم بالله ما ديت ما عندها شي ريال. هي قالت لي بغيت نعطيك 500 درهم نعاونك بها. قلت لها ديالاش؟ قالت لك لا، وانتم l'assurance غتعاونكم، l'assurance السيارة مع السياره. وانا l'assurance اللي كانت عندي، الا شي واحد دخل فينا هو اللي كان fautif كيعوضنا. حنا كنا مامنين وحنا دخل ولا دخلنا في شي حد وحنا اللي كنا fautif هو اللي غيتعوض. هذه l'assurance اللي كنا دايرين، ما كناش دايرين تامين شامل. هذيك السيدة من دخلات في ال poteau حنا ما غاديش نتعوضوا. ال poteau صحيح بقى في بلاصتو، ولكن حنا مشات لينا الطوموبيل، مشاو les airbags، مشى الشاسي، مشى كلشي. صلحنا الطوموبيل من جيبنا ب 18000 درهم و25 يوم وانا حابس من الخدمه. هذيك السيدة كان عندها داك السيمانة امتحان، اضطرينا حنا نبدلوا ليها الملف ديالها ودوزات الطوموبيله ديال الاب ديالي ديال سيارة تعليم واحدة اخرى، وقفت معاها ودات permis ها. ولكن الغريب في الامر هي هضرت فيا خايب، غير هي من دوزات ونجحات ما جاتش قالت شكرا وكذا، مشات هضرت فيا خايب مع الجيران حيت ساكنة حدايا. قالت لي عمر عطيته باش يصلح طوموبيل وانا صالح طوموبيل 18000 درهم. اقسم بالله وجارتي وراجلها الله يعمرها دار، وهي لصقات فينا 500 درهم غير باش هي زعما تنجح، زعما انا عاونتك. وانا والله العظيم الا خلصت 18000 درهم، شريت السلعة وشريت les pièces وصايبتها من جيبي. واش في الامتحان كيركب معاك هذاك اللي كيدوز ليك ولا كتركب بوحدك؟ هذاك الممتحن كيكون برا في stationnement وفي كراج و marche arrière، كيكون بوحدك كما كتعلم مع ال moniteur بوحدك. يعني مزيان تعلموا stationnement و garage و marche arrière في الايام الاخيرة ملي تيقرب الامتحان تكون بوحدك، ولكن في الدورة الشرفيه تكون معاك. كدير première، كتمشي عام، deuxième عام، troisième، نزل في حالاتك، دير ال signal، دير المسائل، سوق بحال اللي كتسوق مع داركم. هنا فين تيكون المهم داك ال circuit اللي كنديرو حنا في سيارة التعليم التطواني، كنخرجوكم. شحال من واحد ما كيفهمش علاش كنخرجوهم، كنساريوهم باش يتطلق مع الطوموبيل، باش لا طلع ذاك الممتحن يجيك ساهل ال circuit. السلام عليكم، عافاك اخويا ما شرح الناس كيفاش يديروا ال rond-point، راه قهروني، يبدلها من اليمين ويساليها في اليسار. خويا راه كنعلموهم، راه ما يمكنش هي انايا نعلمهم بقى تابعو حتى الدار ونركب معاه الصباح من يبغي يمشي للخدمه. راه بنادم غادي اخويا تيسوق وتيسوق واعر وساهي، تيكون في اليمين وتيوصل rond-point يدور على اليسار، وتيكون في اليسار وتيوصل rond-point يدور على اليمين. هذه مسالة ديال التربيه. سير اخويا للشمال وشوف تطوان كيفاش كيسوقوا الناس. قليل اخويا اللي كتلقاه منضبط، وبزاف الناس كيعطيو الاسبقيه للراجلين وكيديروها في ال rond-point مقاده. هذه مسالة ديال التربية والاخلاق، ما عندهاش علاقة بسيارة التعليم. ما يمكنليش انا كون ندوز لبنادم ونبقى نربي فيه تيموت، ما يمكنش اخويا. كاين اللي غادي ساهي، كاين اللي غادي مرفوع، كاين اللي هو انسان ما عنده ساق، ما عنده ساق، غادي يوصل rond-point يزيرك. ما عندي ما ندير ليه اخويا. باغي شي application اللي نراجع بها في الدار، ما بقى لي والو الامتحان، الله يسهل عليك راك عزيز. ما عنديش application اللي ما فيهاش اغلاط، حيت كلهم فيهم الاغلاط. Application كتاستالا كلهم فيهم اغلاط. وعندك دير valider.